للجميع. التواصل يستمر مشاهدينا الكرام ومتابعينا الاعزاء. هكذا نجدد التحيه واللقاء مع انطلاقه جديده من انطلاقات الخير والبركه، هي انطلاقات التمهيدي ايضا الخاص لسن الاذاعه في هذا اليوم وفي هذا الصباح، وهذا الشوط الخاص للجعدان ضمن الاشواط المفتوحه. ونسير الى المقدمه نتابع الصداره والمركز الاول في هذه اللحظات. وهنا الان بحر لاسمه الشيخ سعيد المكتوم برايد المكتوم، محمد بن معيوف الشاعر يقودها في عمليه التضمير والتدريب، بينما النقله الى المركز الثاني. وفي المركز الثاني عندنا لهب لاسمه الشيخ راشد بن علي المعلى وسالم بن حسن بن ركاض. يتواجد هنا ابو حسن في عمليه التضمير، احد شبابنا المضمرين والمبدعين في عمليه التضمير، بينما ناخذ الوصول الى المركز الثالث. هذا شاهين لهجن سيح السلم يضمر مبارك بن محمد بن عيسى المطيوعي ابو حمدان يقود في عملية التضمير، بينما ناخذ الوصول إلى المركز الرابع. هذا لماح لسالم بن حمد بن سالم المري. وفي المركز الخامس هذا مشغل هجن سيح السلم يضمر ابو احمد سعيد بن سالم لينيبي، متواجد ابو احمد في عملية التضمير، عنيد المضمرين في كل المنافسات والتحديات، دائما معلن حضوره في كل انطلاقاتنا. بينما ناخذ الوصول الى المركز السادس. وفي المركز السادس هذا النمر لعبيد بن محمد بن مرخان الكتبي يتقدم على المركز السادس في هذه اللحظات. هذه هي مراكزنا الاولى، الستة المراكز التي تسير نحو ايضا المقدمة ونحو الفوز والانتصار. عودة من جديد إلى المقدمة، عودة إلى الصدارة، عودة إلى البداية الأولى. وفي هذه اللحظات الآن تشاهدون في مقدمة الشوط اللي هو لهب اللي على المقدمة، ولا مشاهدينا الكرام أو بحر. هذا نعم بحر اللي مسيطر لاسمه الشيخ سعيد المكتوم بن راشد المكتوم. محمد بن معيوف الشاعر يتقدم في عملية التضمير والتدريب في هذه المسيرة والشوط الأول للجعدان. أكيد بأن ميزته غير مع الإخوة المضمرين والملاك. بينما في المركز الثاني يأتي الآن لهب لاسمه الشيخ راشد بن علي بن حمد المعلى وسالم بن حسن بن ركاض الليبي اللي يتابع في عملية التضمير، مضمر الشبابي والكثير اللي يتابعنا من الخارج يقدم لنا انطلاقة لهب. ان شاء الله نتمنى لك التوفيق ولكل المشاركين. بينما نتابع الوصول الى المركز الثالث. وفي المركز الثالث نشوف هنا الوصول في هذه اللحظات يتقدم هنا شاهين لهجن سيح السلم بضمر مبارك بن محمد بن عيسى المطيوعي يتقدم في عملية تضميره وتدريبه. بينما في المركز الرابع اشوف هنا القدوم في هذه اللحظات وفي هذه المسيرة
مع المركز الرابع يتقدم في هذه اللحظات ويصل النمر لعبيد بن محمد بن مرخان مع المركز الرابع. اما في المركز الخامس هذا مشغل لجنسي السلم يضم سعيد بن سالم لينيبي مع المركز الرابع. بينما في المركز الخامس يتقدم في مشاهدينا الكرام وياتينا في هذه اللحظات لماح لسالم بن حمد بن سالم المري. هذه مراكزنا الاولى، هذه التحديات، هذه الاثاره، ولكن عوده من جديد الى المقدمه والى الصداره، عودة إلى المركز الأول، إلى صدارة الشوط في هذا الانطلاق وفي هذا المعترك. ما شاء الله وتبارك الله على هذه الانطلاقة. وين واصلين، وين واصلين في هذه الاندفاع. بدينا نغارب، بدينا نقترب الان الى لافته 1200 وبحر. بدات تهيج امواج مع مقدمه الشوط مع المركز الاول 1200 الشاعر 1200 وبحر. الان بدا يسير نحو المقدمه مع المركز الاول اسمه شيخ سعيد المكتوم بن راشد المكتوم. محمد بن معيوف الشاعر يتولى عمليه تغمير، لكن حذاري من بن ركاض، حذاري من بو حسن غادم. يبى الفوز، يبى الانتصار مع انطلاقه لهب لاسمه الشيخ راشد بن علي بن حمد المعلى وسالم بن حسن بن ركاض. روح يلي بتروح. وفي المركز الثالث يتقدم الان، ياتي في هذا المعترك شاهين لجنسي السلم يضم مبارك بن محمد بن عيسى المطيوعي قادم، المطيوعي قادم، ولكن ثلاثيه رائعه، ثلاثيه رائعه. والشاعر راح، الشاعر راح الى المقدمه، راح الى الفوز. ما شاء الله وتبارك الله. والان تشاهدون في المقدمه لهب، اولا بحر، بحر يا بحر، بحر يا بحر. هاجت الامواج، هاجت الامواج وراح بحر بالعصا في الابطال بدون اي اوامر، بدون اي اوامر. والسبق في بحر والمخزون في مثل البحر. ما شاء الله وتبارك الله على الاداء اللي يشاهد الان على المقدمه الاولى على المركز الاول. سلام وتحيه واحترام لمالك هذا الشعار سمو الشيخ سعيد بن مكتوم بن راشد المكتوم ومحمد بن معيوف الشاعر يقود في عمليه التغمير. لحظه وصول، لحظه اختطاف لناموس الشوط، مهديا سمو ومهديا الشاعر هذا الفوز. لحظه الوصول الى خط النهايه. تهانينا تهانينا وناموس على هذا الفوز. المركز الثاني، المركز الثاني مشاهدينا الكرام من وصل مشاهدينا الاعزاء اللي هو لاعب اسمه الشيخ راشد بن علي بن حمد المعلى. وفي المركز الثالث هنا الوصول مشاهدينا الكرام شاهين لجنسي السلم يضم مبارك بن محمد بن عيسى المطيوعي. هكذا مشاهدينا الكرام النتيجه الثلاث المراكز الاولى توقيت زمني 7 دقائق 54 ثانيه. تهانينا